رشيد رحنا نتورنيو صاحبي. السلام عليكم الاحباب، معكم رشيد الشيخ و DZ Happy. اليوم الفيديو تاعنا على les questions bêtes تاع les Algériens. تبعوا. لا راني نسقسيك، كش مرة حبيت من قلبك؟ لا انا غير خطره حبيت من نيفي وخطره من رجلي. علاش؟ اوه انا كنت تزوج ولا كنت تلعب كلام؟ هذا العدد راك راقد؟ لا راني رايح voyage. زيد ماشي روح روح تيري تيري روح زيد عادل زيد. لا مازال ما جيت. عادل عادل راك تكون عندي؟ راني ندوش. عادل راك تقرا؟ عادل راك تاكل؟ عادل راك تخدم؟ عادل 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 خويا تلعب؟ لا راني نحس. ضرب ماله هذا؟ اسم هذا ال portable ضرب. Oui لا ça va. Oui ça va عندك باراسيتامول؟ لا راك مريض؟ لا باغي نديرها في الشميزه.